السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم مطبخ أميرة، وتحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن. وبهذه المناسبة ديال كأس إفريقيا غادي نولي دائما جاية لابسة لكم التوني ديال المنتخب ديالنا باش نشجعوا المنتخب. واخا كان تعادل البارح، لكن الحمد لله ديما نكون عندنا تفاؤل وامل ان شاء الله. بما اننا كنقولوا بغينا نربحوا، اكيد ربي غيسمع منا وغادي نربحوا باذن الله. واليوم حبايباتي غنعطيكم واحد الوصفه زوينه بزاف، خصوصا في هاد نزلات البرد. بزاف اللي كيعانيو من الكحه، من السؤال الشديد. ان شاء الله غنعطيكم وصفتين. هاد الوصفتين بجوجهم زوينين، خصوصا الناس اللي كيعانيو من السكري كيبغيو شي وصفات اللي ما يكونش فيها العسل ولا شي حاجه حلوه. لذلك غندير لكم هاد الوصفتين غادي ينفعوا الناس اللي كتعاني من السكري. ونتمنى ان هاد الوصفات ان شاء الله تتبعوا معايا من الاول الى الاخر، لان هاد الوصفات اللي غنعطيها لكم راه زوينين وبالتجربه كيوقفوا الكحه ما شاء الله. ما تبقاش عندك هذيك الكحه كتزير. بزاف ديال الناس اللي كتزيرهم الكحه لدرجه ما كيعرفوش حتى يدويو، يعني عا يبغيو يتكلموا ولا يهضروا كتشدهم هذيك الكحبه كتزيرهم. ان شاء الله باذن الله ان شاء الله تكون هذه الوصفه السبب في الشفاء. وما تنساوش حبيباتي اللايك للفيديو والبارطاج باش كلشي يستافد، فالدال على الخير كفاعله. وما نطولش عليكم وعلى بركه الله. بسم الله على بركة الله. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتوما صلوا على نبينا في التعليقات باش يكون لي ولكم الأجر. الوصفة الأولى حبيباتي غنحتاجوا الحلبة، بذور الحلبة. بذور الحلبة فيها الفوائد كثيرة وعديدة. غادي ناخذوا الحلبة تكون بلدية، غادي ناخذوا منها غير 7 الحبات، هما اللي غادي تناولوهم على الريق في الصباح. نغسلوا ديك 7 الحبات صافي وغادي نبلعوهم في الصباح الباكر. اما تناولوهم مع الماء يكون دافي او الماء او الحليب دافي كما بغيتوا، او تبلعوها كما هي تسلطوها. راه زوينه ومفيده مفيده جدا لنزلات البرد. غادي تستمروا عليها غير مده 3 ايام وغتلاحظوا الفرق، وغادي توقف لكم السؤال الشديد، غادي توقف لكم كاع جميع النزلات البرد. هذه الوصفه الاولى. نمروا للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه نحتاجوا بيضه مسلوقه في هذه الوصفه. انا درت 2 بيضات غادي نسلقهم، لانني غنتناول انا بيضه وماما غنعطيها بيضه باش تناولها حتى هي قبل ما تنعس ان شاء الله، لان هذه الوصفه غتكون قبل النوم. غادي نسلقها بمده السليق غتكون 12 دقيقه فقط، لا اقل لا اكثر. تسلقوها لمده 12 دقيقه. انا كنديرها بالماء وكنرش عليها شويه الملح وكنخليها تسلق. من بعد ما كنسلقوها كنقشروها، نقطعوها على 4. ناخذ واحد الاناء ونقطع البيضه اللي سلقتها على 4، وغنضيف لها المكونات اللي غادي نوريه لكم اللي مهمين جدا في هذه الوصفه. غادي نزيد ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون. زيت العود موجود ومتناول في هذا الوقت وزوين لنزلات البرد. غادي نضيف ملعقه كبيره ونغمرها مزيان في ديك البيضه المسلوقه. وغنضيف المكون الثاني وهو الكمون. كمون البلدي، كمون يكون طحنينه على اليد ديالكم، راه زوين. كمون فيه فوائد كثيره ومزيان للنزلات البرد. غنوضعوا فيه ملعقه كبيره مع البيض ومع الزيت الزيتون صافي. هذا هو الوصفه ديالنا. امتى غتناولوها قبل ما نمشيو للفراش ديالنا قبل النوم، تكوني وجدتيها وتناوليها ودفاي وتغطاي، وغادي تشوفي كيفاش غتوقف لك السؤال الشديد مهما كان. في الصباح تلقاي راسك ارتاحيتي ما شاء الله. هاد الوصفه ما شاء الله زوينه، ديريها نتيا، ديروها لوليداتكم، ديروها الازواج ديالكم. صالحه لكل جميع الاعمار وصالحه لجميع اللي عنده شي مشكل، لان الوصفه زوينه وفي المتناول. وغنمشيو على بركه الله نوريكم هاد الشوربه اللي غنيه عن التعريف، واللي هي من الشربات القديمه اللي كنديروها في فصل الشتاء، هي فتات الشطبه. اذا بغيتوا الطريقه نخلي لكم في الرابط في صندوق الوصف. بالنسبه لحبيباتي فتات الشطبه راه غنيه على التعريف، كتليق في هذا البرد. راها كتصوب بالبصله محكوكه، كتزيدي عليها كاع الاعشاب اللي كتسخن في هذا البرد، مثل الحب الرشاد، السانوج، الفول اليابس والبودود الحلبه. وما شاء الله كديروا بها حتى ديك النجيمات اللي كتكون ديال المكرونه، وكتزيدوا المساخن كيسخن لينا الذات ديالنا والزيت الزيتون. وباش كتصوبوها بالحليب.
كتجي زوينه بزاف والمذاق ديالها رائع. عرفتي ملي كتشربوها خصوصا قبل النوم، عرفتي كتسخن لك الذات ديالك. ملي كتغطى كتحسي واحد السخونيه، مهما كان السؤال شديد، مهما كان عندك انواع ديال نزلات البرد، كلها كتحيد بهاد الاكله الزوينه، الاكله ديال الزمان، هي فتات الشطبه. عرفتي صوبتها ليا ماما ما شاء الله، سخنت لي الذات ديالي. بغيت نذكرها لكم بما انني عندي ومصوباها، بغيت نوريها لكم. حتى طريقه التحضير ديالها راه ساهله ماهله ما شاء الله، راه واعره واعره. حبيباتي هاد الوصفتين بجوج اللي قدمت لكم، الوصفه ديال الحلبه راه زوينه، 7 الحبات ديريهم في الصباح تشربيهم مع الماء دافي ما شاء الله، او تشربيهم غير بوحدهم. يعني تبلعي غير 7 الحبات عادي بحال هكا، ديريه يوميا لمده 3 ايام، غتجيب لك النتيجه باذن الله. الوصفه الثانيه كذلك بهذا البيض المسلوق والزيت الزيتون والكمون. ديما كيسولوني الناس كنقول لهم الكمون، كيقولوا لي اش من كمون، واش كمون صوفي ولا لا؟ الكمون اللي كنديروا فيه البيض هو هذا البيض المسلوق، يعني الكمون ديال الطبخ اللي كنطبخوا به هو هذا الكمون. غير هو طحنوه على اليد ديالكم يكون كمون بلدي. وضروري الوصفات طبيعيه كتبغي الاستمراريه، غير مده 3 ايام وتفكروني. غتسولوني واش نديروا وصفتين بجوج ولا لا؟ بالنسبه لي انا ممكن تكتفيو بوصفه واحده الا بغيتو ديروا غير الوصفه ديال الحلبه ديروها يوميا او يوميا في الصباح. وبالنسبه تقدروا تكتفيوا ايضا ديروا عاء البيض، يعني اللي ما كيبغوش الحلبه يقدر يكتفي غير بالبيض يديروا، او تقدروا ديروهم بجوجهم. يعني الوصفه ديال الحلبه ديروها في الصباح على الريق. وبالنسبه للبيض المسلوق تخليوه حتى تبغوا تنعسوا، تكونوا سلقتوا البيض وديروها. هاد الوصفه اللي قلتها لكم ديروها قبل ما تنعسوا، باش ملي تنعسوا تغطاو وكتدفاو. ديك الساعه مع التدفيه ومع هاد الوصفه ديال البيض غتخرج لكم من البرد نهائيا. خصوصا دابا راه ما كاينش شي دار ما عندهاش نزلات البرد، ما كايناش الكحه ان شاء الله. وبهاد الوصفتين المجربتين غادي يكونوا السبب بالشفاء. وديما نقولوا بسم الله وكنحضروا الوصفه، لان كل شيء يعني كل الشفاء راه كيكون باذن الله. فقط الوصفات الطبيعيه ملي كنجربوها وكتنال الاستحسان علينا كنعطيها لكم تتوما باش تجيب لكم الشفاء. هاد الوصفتين نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم، ومازال نعطيكم وصفات لنزلات البرد اللي تكون بسيطه وسهله ومتوفره في كل بيت. وكنشكركم على المتابعه والمشاهده. اللي بستفد من هذا الفيديو بغيت منكم البارطاج، يعني تشاركوا مع الاصدقاء والمعارف، باش اللي كيعاني من نزلات البرد ومحتاج هذه الوصفه وكيقلب عليها وبغى شي وصفه بالتجربه تكون وصلت ليه عن طريقك انتيا، وبهذا كتاخذي رحمه الوالدين ليا وليك ان شاء الله. وبسلام عليكم ونشوفكم في الفيديو الجاي، الى اللقاء.